أنا مجد، عمري 9 سنين، من سوريا، من مدينة دير الزور. كان عندنا بيت حلو، بابا كان يشتغل على السيارة. قبل الحرب كنت ألعب مع رفقاتي بالشارع. وقت الحرب شفنا الدبابات والجنود واقفين بالشارع. صار في جنود من قبل الحكومة وجنود من داعش، والجنود كانوا منتشرين بالمدينة. أنا كنت خايف من الدبابات والجنود اللي بالشارع. أنا كان عمري بين 4 و5 بعد وقت بلشت الحرب. ما ضل عندنا كتير أكل. بعض أحيان كنت أروح على التخت بلا أكل، أنام بلا أكل. أنا كنت جوعان بس ما كنت أبكي. وهون الجنود، وهذول الجنود عم يعصروا هون، وهذول ماتوا عم ينزف منهم دم، والدبابة عم تطلق في. أمي قالت لي لا تلعب بالشارع لأنه صار كتير خطر. يوم من الأيام قالت لي أمي رح نغادر سوريا بس ما تقول لحدا ونمشي، بس كان كتير خطر. أنا لا قدرت أخذ لا طابتي ولا ألعابي معي. نحن بدنا نرجع على هولندا لأنه آمن وما فيها حرب. هولندا كتير كتير بعيدة عن سوريا. وقت وصلنا تركيا اخواتي وامي راحوا على خالتي وقعدوا عندها. ما كان معانا مصاري كتير، كنا مع بعض بالبحر. أنا كتير زعلانة إني تركت أمي وأخواتي لحالهم. وأنا وأبوي رحنا على محل قريبة من البحر. أبوي عطى مصاري لواحد مشان نقدر نعبر البحر. ما كان معي جواز سفر، لذلك رح نطلع تهريب. أبوي قال لي تركيا ما بأمان، لازم نروح على هولندا. وقت طلعنا بالبلد لبسنا جاكيت الإنقاذ. أبوي كان بيعرف يسبح بس أنا ما بعرف أسبح. لأول مرة بشوف بحياتي البحر. أنا شفت البحر لونه أزرق كتير حلو. وقت طلعنا بالبلد كنا 32 واحد مع الصغار. بحر كبير لونه أزرق بخوف، وهاي البلم في ناس، في أطفال خايفين، إيه، ولابسين ستر النجاة. إيه، وقت نزلنا بالبلم قال ما في موج، بس لما فتنا لجوا طلع في موج. صار في بالقارب، صرنا نشيله بباطنا لبرا. صرت أخاف، صرت أصلي أنا وأبوي عشان ما نغرق. بعد ساعتين أجى خبر الساحل سحبنا. بعدين كنا ظلينا بيومين بمدينة، بعدين رحنا على أثينا. بعدين صرنا نمشي كتير كتير بالبلدان. ما كنا لحالنا، في كان ولاد معنا. إجري يوجعوني مثل كل كتر المشي. ما كنت أقدر ألعب مع أولاد تانيين لأنه كنت كتير تعبان. كنا ننام بالشارع ولا في تواليتات، ما نقدر نتحمم. أبوي كان يخبر أمي بالموبايل أنه إحنا بخير. بعد كتير أيام لحتى وصلنا هولندا. بعد 10 أيام صار عندي تخت وأتحمم اللي عمل اللي بدي إياه. أنا زعلانة لأن أمي وأخواتي لسه بتركيا. أنا كتير مبسوط لأنه أخواتي وأمي معي. أنا حبيت كل شي في هولندا. Ik wil de Nederland leuk. كنت تطلع معك؟ Ik vind voetbal leuk. أنا كتير مبسوط لأنه عم أروح مع أولاد سوريا على المدرسة. أنا كتير مبسوط لأنه صار رح يصير عندي رفقات هولندية. أنا بدي أروح على نادي كرة قدم مشان أصير لاعب كرة قدم. أنا ما بعرف إذا رح أرجع على سوريا. أنا ما بعرف إيمتى رح توقف الحرب. أنا ما أعرف قد عمري أكبر.